Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, je vais vous compléter la deuxième partie des péripéties. Il s'agit d'une péripétie qu'on peut intituler la négociation entre les Valins et les Dubières. Donc هاد la vidéo غادي نكمل فيها الجزء الثاني ديال لي بيريبيسي، لان عندنا جوج ديال لي بيريبيسي اللي ممكن ناخذهم بصفه عامه، ولكن هما كاينين ثلاثه ديال لي بيريبيسي. دونك انا غنقسم لي بيريبيسي على ثلاثه د الفيديوهات. دونك هذا هو الفيديو الثاني ديال لي بيريبيسي. الوغ غادي جو في فو لير، غنقرا لكم وكنتمنى انكم جيسبر انكم تتبعوا معايا في الكتوبه ديالكم. من بعد غنشرح لكم بالدارجه. الوغ مدام Dubière, en sortant, s'avisa qu'il était de tout petit, et il demanda à travers ses larmes, avec une ténacité de faim volontaire et gâtée qui ne veut jamais attendre: mais l'autre petit n'est pas à vous? Le père Tuvache répondit: non, c'est au voisin, vous pouvez y aller si vous voulez. Et il rentra dans sa maison, où retentissait la voix indignée de sa femme. Les Valins étaient à table, en train de manger avec lenteur des tranches de pain qu'ils frottaient parcimonieusement avec un peu de beurre piqué au couteau, dans une assiette entre eux deux. مدام دوبيار وراجلها ما قدروش يقنعوا لي تيفاش باش انهم دادوبتي لور فيس لو بيتي فيس شارلو اللي سميتو شارلو، ما قدروش يقنعوهم باش انهم يتكفلوا به. قالت لهم يعني عقلات انهم كاينين جوج ديال الدراري صغيورين، تفكرات ان كاين جوج ديال الدراري صغيورين انتبهت القضيه، وهي تقول لهم وهي عينيها عامرين بالدموع، هي بحال المهم كتبكي avec une ténacité de femme volontaire et gâtée، يعني بواحد الإرادة ديال واحد المرأة حرة ومدللة مولفة بالفشوش كي ne veut jamais attendre، اللي ما كتقدرش انها تصبر، ما كتنتظرش. قالت لهم مي لوتر بوتي ني با فو، هذاك الوليد الصغير الاخر ماشي ولدكم. لو بير تيفاش ريبوندي، قال لها الاب تيفاش قال لها لا، سي طون فوازان، هذاك ولد الجيران، vous pouvez y aller si vous voulez، سير عندهم الا بغيتو. et il rentra dans sa maison où retentissait la voix indignée de sa femme. دخلت لداك الدار اللي كان الصوت ديال الدار ديال لي فالان، اللي كان الصوت ديال الزوجه ديال الفالان كانت كتهضر بجهد، ومن بعد خفضت الصوت ديالها. لي فالان ديك الساعتين كانوا كياكلوا فوق الطبله اون تران دو مونجي، كانوا كياكلوا ببطء شديد دي ترونش دو بان، طراف ديال الخبز اللي كان فيهم شويه ديال الزبده avec un peu de beurre piqué au couteau. يا الله شويه الزبده داينين بهذيك الخبز ومبارطاجين بيناتهم داك الطبسيل. هنا كيبين على انهم ناس فريمون تري تري بوفر، بحالهم بحال الجيران ديالهم لي تيفاش. دونك جو في كونتينيي ما ليكتور ومن بعد نشرح لكم. Donc, Monsieur Dubière recommença ses propositions, mais avec plus d'insinuation, de précaution oratoire, d'astuce. Les deux ruraux hochaient la tête en signe de refus, mais quand ils apprirent qu'il aurait 100 francs par mois, ils se considèrent, se consultant de l'œil, très ébranlés. Ils gardèrent longtemps le silence, torturés, hésitants. La femme enfin demanda: qu'est-ce que t'en dis, l'homme? Il prononça d'un ton sentencieux: je dis que c'est pas méprisable. Alors Madame Dubière, qui tremblait d'angoisse, leur parla de l'avenir du petit, de son bonheur et de tout l'argent qu'il pourrait leur donner plus tard. Le paysan demanda: et de cette rente de 12 francs, cette rente de 200 francs, ça sera promis de volontaire? Alors Monsieur Dubière بدا كيقترح عليهم اقتراحات، ولكن هاد المره هادي ماشي بحال اللي دار مع لي تيفاج، كان كيقترح عليهم بطريقه تلميحيه، بتلميحات دي زانسينياسيون وبحذر شديد، دو بريكوسيون اوراتوار، عارف شنو داكشي اللي خصو يقول، اي داستيوس، وكيحاول انهم يعطيوهم يعني دي زاستيوس، يعني بمكر كان كيحاول يخدم دي زاستيوس باش انه يقنعهم. هادوك الفلاحه بجوج بداو يلوشي لا تيب، بداو لا تيت، بقاو كيحركوا راسهم اون سين دو ريفي، بحال هما انهم رافضين. ولكن بعد ملي عرفوا الى بخير، عرفوا انهم كيلوغي 100 فرون باغ مو، عرفوا انهم غياخذوا 100 فرانك في الشهر، يسو كونسيدير بداو يعني يعتبروا ديك لا غونط راها مهمه، وبداو كيدوروا عينيهم بيناتهم وكيشوف شي. Alors, ils gardèrent longtemps le silence. بقاو محتفظين بالصمت، يعني بقاو ساكتين، torturés, hésitants، يعني مترددين وجاهم القرار صعيب، لأنه بطبيعة الحال غيعطيو ولدهم. La femme enfin demanda ديك مدام فالا:
قالت لراجلها شنو كيقول، شنو هاد السيد هذا زعما كيبان لك هاد الهضره ديالو، وهو بحال عطات الحكم النهائي، وهو يقول ليها راجلها ماشي زعما شي حاجه خايبه. قال لهم قال ليها هذا الشيء ماشي يعني احتقار ولا شي حاجه، سي بوين ميبريزابل. الوغ مدام دوبيير في ديك اللحظه كانت كترعد بالحزن والخوف دونغواس لوغ بارلا دو لافونير دو بوتي، كانت كتهضر لهم على المستقبل ديال الطفل ديالهم، كيفاش غادي يكون دو سون بونور وكيفاش يكون سعيد اي تو لورجون كيل بوغي لوغ دوني بلو تار، وديك الفلوس كاملين اللي غيرجعوا يعطيهم من بعد. دونك هما كيلعبوا على هذا الوتر ديال ان نقطة الضعف ديال لي فالون بطبيعة الحال ديال لي تيفاج هما انهم فقراء، ناس فقراء ومحتاجين الفلوس ومحتاجين ياكلوا ويشربوا داكشي، دونك هما عارفين واش محتاجين. دونك داكشي علاش اقترحوا عليهم ان هاد القضية ديال الفلوس بطبيعة الحال. دونك هنا لو بيزون دوموندا قال لهم هاد الدخل سيت غون دو 1200 فرانك ديال 1200 فرانك، يعني كيقصد لهم لان كل شهر يعطيوه 100 فرانك، وحنا عندنا في العام 12 شهر، اذا 12 في 100 كتعطي 1200 فرانك في العام. واش قال لهم واش غادي توعدونا به في قدام النوتير قدام الموثق، سا برومي ديفون النوتير، غادي توعدونا به قدام النوتير؟ هذا السؤال. دونك مسيو دوبيير جاوبو قالو مي سيغتانمون دي دومان، قالو بالتاكيد من غدا. alors je vais continuer ma lecture. La fermière qui méditait reprit 100 francs par mois, c'est pas suffisant pour nous priver de petits, ça travaillera dans quelques c'est-à-dire en 15 ans, c'est un il nous faut 120 francs. Madame Dubière, trépignant d'impatience, les accorda tout de suite, et comme elle voulait enlever l'enfant, elle donna 100 francs en cadeau pendant que son mari faisait un écrit. Le maire et un voisin, appelé aussitôt, servirent de témoins complaisants. Et la jeune femme, radieuse, emporta le marmot hurlant comme on emporte un bibelot désiré d'un magasin. Les tuvaches sur leurs portes le regardaient partir muets, sévères, regrettant peut-être le refus. فوالا اللي هنا عوضها الكاتب لا فيرميير، بقات بحال كتفكر وهي تقول لهم 100 فرانك في الشهر ما كافيناش، سي با سوفيزون، ما كافياش باش انكم تحرمونا من ولدنا على حسب 100 فرانك في الشهر. هو من دابا 15 عام غيبدا يخدم علينا، على الأقل عطيونا il nous faut 100 فرانك 120 فرانك، عطينا 120 فرانك، زادت يعني بحال بغات تزيد كتر. دونك مدام دوبيير كانت ما صابراش، خصها دغيا انها تسالي معاهم ديك الاتفاقيه، وهزت داك الولد بين يديها وعطات لهم واحد الكادو. في الوقيته اللي عطات لهم 100 فرانك كهديه، في الوقيته اللي كان راجلها كيكتب وكان كيوثق شي حاجه. المهم كانوا العمده لو مير والعمده واحد الجار، كاين العمده واحد الجار عيطوا ليهم ديك الساعات نيت اوسيتو باش يكونوا كشاهدين على هذيك ديك الاتفاقيه اللي بيناتهم. المراه اللي هي لا جون فام دوبيير عاجبها الحال. لو مارمون هورلون، لو مارمون سيتادير لو بيتي اونفون، هو جالس كيبكي كومون نومبورت ان بيبلو ديزيرو دا ماغازان، بحال هزات شي حاجه ماشي ماغازان. الوغ لي تيفاش ديك الساعتين العائله الاخرى اللي كانوا ساكنين حدا لي فالا كانوا واقفين حدا الباب وكانوا كيشوفوا داكشي، يعني كانوا شايفين ديك الناس هازين ديك الوليد غاديين بهدوء وبحاليله، ماشي قالوا انهم نادمين، ولكن الكاتب قال هنا regrettant peut-être le refus، بحاليله ندموا علاش انهم رفضوا علاش يعطيو ولدهم. دونك هذه هي لا دوزيام بيريبيسي اللي ممكن اننا نديرو العنوان ديالها لا نيغوسياسيون اونتر لي دوبيير اي لي فالا. دونك شوفوا تفرجوا في الفيديو نيميرو 1 بيريبيسي نيميرو 1 وهذه بيريبيسي نيميرو 2، وغادي نصيفط لكم هذا النهار ان شاء الله كذلك بيريبيسي نيميرو 3 باش نساليو مع لي بيريبيسي كلها ان شاء الله في هذا النهار ان شاء الله. الوغ من بعد غندير لكم لاناليز تكستويال ديال هاد القصه هادي، غنحاول نجاوب معكم على الاسئله اللي عندكم في الكتاب. انا عارفاكم باغيين تعرفوا كيفاش غتجاوبوا على الاسئله وكيفاش ممكن يتحطوا الاسئله ديال الامتحان، دونك غادي نحاول انني نحط لكم الطريقه. الوغ كنتمنى انكم تشجعوا القناه، كليكو توجور على جيم، ابونيفو اللي مازال ما اشتركش يشترك،
وشكرا على الانتباه ديالكم. بون كوراج اي ابيانتو.